خدها لسه مش شحات. ايه ده؟ انا مش شحات والله. مالهم فيه؟ وده اي حاجه احنا عندنا. ايه ده؟ يا بنتي انا مش شحات. ايه ده يا جدعان فيه؟ ناس الغلابه دي. انا مش شحات يا عم. خدها مش شحات. انا مش شحات والله انتوا ناس غلابه. يا عم. انا مش شحات بقول لك. هو ايه ناس غلابه؟ انتوا ناس غلابه يا ابني. يا عم انا مش شحات. يا امسك ابني الحاجه دي. انا مش خلاص يا شحات. حبيبي، خلاص ما تتكسفش خد يا عم. اتكسف ايه والله ما اعتبرني زي شحات. اخوك الكبير خلاص. وربنا ما شحات يا عم. امسك التعبيط. يا عم اعتبرني زي اخوك الكبير. يا عم ولا اخويا ولا بتاع. يا عم انا مش شحات. اوعى ايدك. معلش. معلش ايه يا عم؟ انا انت مش شحات بترمي الفلوس اصلا. على ايه ده يا الأرض. عم؟ انت شحات بجح. يا عم انا مش شحات وربنا ما شحات. طب روح امشي يلا.